السلام عليكم، مرحبا بكم خوتنا في فيديو جديد. خوتنا قبل ما نبداو ما تنساوش الاشتراك ودعم القناة باش يلحقكم غير جديد. اليوم ان شاء الله خوتنا راح ندير لكم الفيديو هدايا تكمله على الجهاز Novaler. كما قلنا لكم الفيديو اللي فات، راح ان شاء الله نقول لكم كيفاش نفافوري القنوات على الجهاز Novaler، وكيفاش نفاصل القنوات على جهاز Novaler، وكيفاش نديبلاسيو ثاني القنوات على جهاز Novaler، وكيفاش نكريو ثاني خاوتي ال favori جديدة نكتبوها كيما حبينا هنا، نديرو الاسم تاع ال favori كيما حبينا هنا. donc ان شاء الله خاوتنا تشوفوا الطريقة وتشوفوا كيفاش نخدموا بالجهاز. خرجونا les favoris تاعنا، من بعد نكليكيو منيو خاوتي، نعبزو على قفله menu، voilà كليكو منيو. عندنا الاولانية AG Panel Friends، عندنا AG Panel Channel Tools، عندنا بارامتر، عندنا ajouter un bouquet، renommer l'entrée، retirer l'entrée، activer le mode déplacement، نحبو نديبلاسيو القنوات خاوتي عادي، وعندنا réglage des services. voilà خاوتي، دوك هنا مثلا ناجوتيو un bouquet، ناجوتيو favori، كليكيو على OK، نكتبو مثلا نكتبو عرب، نديرو exemple خاوتي. عرب، نروحو هنا خاوتي ال bouton هنا الخضرا في الطابلو، كليكيو OK. دوك راح نلقاو عرب الاخرى، هاي ليك عرب TV. دوك مثلا خاوتي دوك نروحو مثلا satellite، كليكيو على bouton vert باش نروحو لل satellite. هكا خاوتي نكليكيو bouton vert، مثلا نيرسات، هاي ليك عندنا في العطاوة. دوك نديرو عفوا نديرو هدية، نعاودو نكليكيو bouton bleu، من بعد نروحو عرب، راح نلقاوه فارغ، كليكيو satellite، نديرو منيو مثلا A3، كي نديرو menu A3 ونحطوها في عرب. هايديك نديرو عليها OK، نروحو مثلا نكليكيو bouton bleu، نروحو نشوفو عرب، انا لقينا فيها A3، ها هايديك عرب. نعطيكم خاوتي exemple، نعطيكم exemple كيفاش نفافوريو القنوات، نعطيكم exemple. دوك انا مثلا نخدمهم algérien، arabe، documentaire، كل واحد كيفاش، كل واحد كيفاش. من بعد نكليكيو هكذايا كيما العادة bouton bleu، من بعد نكليكيو bouton vert، نروحو نيرسات، نروحو نيرسات. دوك مثلا نديرو Canal Algérie، ناجوتيو Canal Algérie. نعطيكم الطريقة ومن بعد نتوما ديروها وتمشيلكم عادي. هاي Canal Algérie، كليكو هكذايا كيما العادة، كليكو bouton bleu، نروحو عرب، كليكيو sat، من بعد نديرو منيو خاوتي، نكليكيو منيو، ها منيو، نروحو ajouter un bouquet، ajouter service de bouquet، نكليكيو على الرقم 5. دوك تحبوا الطريقة rapide، تكليكي على 5 ولا تكليكي عليه OK، ها نديرو OK، نروحو نكليكيو على عرب OK، نعاودو نخرجو نديرو هكذايا كيما العادة، نكليكيو bouton bleu، هايليك نروحو لعرب، هايليك Canal Algérie لقيناها معاه، هايليك عادي طريقة ساهلة. نروحو نفاصيو مثلا قناة ما عجبتناش نروحو نفاصيوها، نوريكم الطريقة. نروحو مثلا les favoris هادوما اللي راهم هنايا، les favoris اللي راهم هنايا، مثلا algérien، مثلا نفاصيو مثلا الباهية TV خاوتي، نفاصيو باهية TV، كليكيو على منيو كيما العادة، نروحو Retirer l'entrée، retirer l'entrée. يقولنا oui ولا non، هنا نديرو OK. يقولنا ولا راكو sûr تسوبريميو، هاي êtes-vous sûr de vouloir supprimer cette entrée باهية TV. واش نديرو؟ نديرو OK. ها كي نديرو OK في ال favoris ما كاش، ها هاي ما كاش ال favoris، هادي ال favoris تاعو هكذا خاوتي، هادي ال favoris تاعو. واش نديرو هنا خاوتي؟ نروحو مثلا نعاودو نرجعوها نفافوريوها في les chaînes algériennes، هاي مكتوبة Fav Algérie TV. هنا واش نديرو؟ نروحو نكليكيو على الفار، نروحو نحوسو على النيرسات، نحوسو على باهية اللي فاصيناها favoris تاعهم اللي كانت d'origine، كليكاو على باهية، هاي باهية. نعاودو نديرو كيما العادة بهادي هي، نطلعو بهادي هي باش يطلع لنا الطابلو، نكليكيو منيو، هاي menu، voilà، ajouter ce service au bouquet. هنا ناجوتيوه بال 5 خاوتي، تقدرو تكليكيو على ال numéro 5، تقدرو تكليكيو على OK. donc انا نديرو OK، معليش كيف كيف OK. نروحو مثلا دوك هنا نهبطو، هاي ليك نروحو algérienne، ها Fav Algérienne TV، كليكيو OK، هاي ليك باهية. دوك نعاودو نخرجو نكليكيو نروحو ال favoris algérienne، نلقاوها لهنايا، ها هاي ليك الباهية، هاي ليك، هاي ليك باهية، هاي 30. دوك خاوتي نوريكم ثاني الطريقة كيفاش نديبلاسيو القنوات. دوك نوريكم الطريقة، كليكو على منيو كما العادة، نروحو كيفاش نديبلاسيو les chaînes. نروحو نكليكيو على الرقم 6 ولا نكليكيو OK عليه، كليكيو OK. نروحو مثلا نكليكيو على باهية OK، شوف كيفاش تولي هنا، تولي vert ونبدا نطلع، هاي تطلع كيما تحب تكليهم مثلا تكليك عليهم ديرهم من ال A ل Z كيما يساعدك الحال خاوتي، كيما يساعدكم الحال. ها نكليكيو OK، مثلا على 3 نهبطوها، نهبطها نديرها لهنايا. ها هادي خاوتي بالنسبة déplacement تاع les chaînes، عطيتكم طريقة بالنسبة كيفاش نفاصيو القنوات، عطيتكم طريقة. دوك نزيد نعطيكم ثاني طريقة واحدة أخرى ثاني. voilà خاوتي دوك نعطيكم مثلا الطريقة الثالثة. أنا خاوتي ثاني الطريقة choisir comme service de démarrage. دوك نخيرو القناة اللي ديماري عليها الجهاز، كي نطفيوه نعاودو نشعلوه، نخيرو القناة اللي ديماري عليها الجهاز. شوفو كليكو عليها OK، يقول لك seulement au démarrage aussi en veille. عندك زوج خيارات. donc انا نديرها seulement au démarrage. نكليكيو مثلا على I24 France. Voilà donc انا نديرو redémarrage، نعاودو نشعلوه باش خاوتي direct I24 France. خاوتي هذا هو الفيديو تاع اليوم، ان شاء الله تكونوا استفدتوا معايا، ومازال خاوتي ان شاء الله الفيديو الجاي نوريكم كيفاش نكونفيغوريو la clé wifi في الجهاز تاعنا باش نكونيكتيوه بانترنت بويفي. هذا خاوتي، المهم تهلاو في روحكم، والفيديو الجاي ان شاء الله، والسلام عليكم.